الغربة كتعطيك الفلوس بالأورو، ولكن كتقطع من عمرك بالدقيقة وانت بعيد على أغلى ما عندك. بنانيتو هاجر لأوروبا وهو كيحلم يرجع بالرزق والطوموبيل الفاخرة اللي يبرد بها قلب والدو با أناناس. غراق في الخدمة ودازت سنين وهو كيسحاب ليه باللي الملايين اللي كيرسل كل شهر كافية باش تعوض الغياب ديالو. نسى باللي العمر كيدوز وباللي الوالدين كيدبلوا بحال الورد ملي ما كيشوفوش ولادهم. كان با أناناس شاد التليجرام القديم كيتسنى غير مكالمة أو ضحكة من ولده قبل ما يغمض عينيه. والنهار اللي قرر فيه بانانيتو يرجع بالمال والجاه، دخل للحومة مرفوع الراس، ولكن الدار كانت باردة. الكرسي اللي كان كيجلس فيه والده خاوي، والهدايا اللي جاب طاحوا من يديه من اللي لقى اختو فريزيتا كتبكي. لقى باللي والده مشى لدار البقاء وخلى ليه غير الرضا والغبينة في القلب. في النهاية بانانيتو فهم الدرس القاصح: الفلوس كيتعوضوا، ولكن اللحظات مع الوالدين ملي كيمشيو ما كيوليوش. تهلاو في والديكم وعطيوهم من وقتكم قبل ما تندموا نهار يفوت الفوت. انتي ولا انت، الا عجبك المحتوى ديالنا راك عارف شنو دير بلا ما نوصيوك. شكرا حيت بقيتي لاخر الفيديو.